القوات الأمنية تطلق النيران على المواطنين وأبناء ذي قار. القوات الأمنية تطلق النيران على أبناء ذي قار، على أبناء هذا الوطن الشريف. باع هذا دم المتظاهرين. هاك هذا اخوك، هذا يطالب على حقه، هذا اللي يطالب على حقه. الله ينتقم منكم، الله ينتقم منكم. هذا اخوك، اخوك شهيد. ما يعرفه، ما يعرفه، ما يعرفه، ما يعرفه.